مشاهدينا الكرام، أجمع عدد من الجزائريين على ضرورة منع الشاب خالد من دخول الجزائر ومنعه من إقامة أي حفل فني داخل الوطن، وهذا بعد تصريحاته الأخيرة التي أصر فيها هو الآخر على استفزاز الجزائريين وافتخاره بالجنسية المغربية. Parce que هذه البلاد ماتوا عليها الشهداء، وإلا كان عنده بلاد واحده اخرى يروح، ما كان لهنا الشهره تاعو. الشهره طيح كي انسان يخلص كما يقولوا يهضر هضره على الوطن هذا، عجل راه هضر en général. يا خويا لا نفعته المروك يروح، نعم بو الشهره تاعو. الجزائر اللي طلعت بفضل المواطنين وبفضل المحبين ليه، هما اللي طلعوه. Donc ما بين عشيه وضحاها نشوفوا باللي الشاب خالد يقول باللي انا انتمي الى المروك. على بالنا باللي عنده double nationalité، mais الجزائر هي اللي طلعتك وهي اللي صنعت منك، وكيما طلعتك انت تنجم الجزائر تصنع الشاب خالد واحد اخر وامثالك، وهذه بلاد تاع 1.5 مليون شهيد.